والله صعب ولا كلام فارغ. طلقني يعني طلقني. ليه يا إخواننا؟ شفت انت من يوم جيت وعرستني انا في فقر. ليه يا عواطف؟ ده كلام شنو الطلاق ده يا اخواننا؟ الخلافات دي بتحصل عادي بين الازواج يا اخواننا، ده الشيطان داخل بيناتكم. انا جبت لك الفقر. جبت لي الفقر هاي. لا بتبالغي. باركوا يا جماعة. خلاص يا بنت السرايا، خلاص يا مرطبين. انا ما جيت خطبتك من جاردن سيتي، انت نسيتي انه احنا لما جينا نخطبك وديتونا بيت الجيران لانه بيتكم تعرفي. عيب عيب عيب، ما ممكن. وديناكم بيت الجيران لانه الناس بالناس ونحن بنتعامل مع الجيران. صحيح. انتوا قاعد تتعاملوا مع منو؟ القاعد يجيكم منو؟ والقاعد يطراكم منو؟ والشايفكم منو؟ انتوا فقراء ومساكين، انتوا كلبكم من الجوع لما يجي ينبح بيتكل في الحوض. الفاتح ما في داعي، ما في داعي يا اخوي. يا اخي وانتوا عندكم شنو؟ انت ده انت بالتحديد عندك شنو؟ انت ما تماك ابوك؟ انا تم ابوي، انا سمير اختي، انا ابوي تم. تماك ابوك. انت قال ابوي زي ابوك كمان، ابوك الشحات. لا كده ابوك عيب. الشحات كان مش عنه حق السجاير. كده عيب. ابوي انا؟ انا بس ما دار انبش الراجل في غبرة عشان اقلقه ويعرف الطفى النور ما ممكن. جوا منه. الله يرحمك يا ابوي. الله يرحمه والله. ابوي انا ما شحات. آه. شوف الناس الشحادين اللي قاعدين يشحدوا صحيح صحيح، وشوف الناس الدجالين، شوف اختك الدجاله اللي عامله فيها بتاعت ودع وكلام فارغ. امك فمشت العقرب في جحره. هي وتاني هي. امسك. هاي اختي. اصفق لك يا اختي واردح لك وترتر لك من اوعيك تهبشيني. يا هو شبهك. اسكتي يا كشمشه يا حطب الجريره. آه. يا اختي وراجل المحايه مبدوم للنهاية. هي سرك عارفه، اسمعي يا عواطف ما تهبشيني. اسمعي انت راجل المحايه ده انت لاقياه بمحايه ولا من غير محايه؟ ما قاعدة ساكت كده ده. كده over، كده over، كده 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 كده. على سكة على كده جسمه كده. جسمه جسمه. جسمه منيح هنا، جسمه منيح. وبعدين احنا يا اختي ما اديناه 6-0. الله يديك العافية ويخليك. انت بتقول في شنو؟ منو ده؟ انا الفاتح الترابه في خشمك، الترابه في خشمك. اصبري لي العفنه، اصبري لي. امشي طيري يا دجاله يا بتاعت الشعوذة. شعوذه منو؟ وانت اصبر لي.